اش l'équipe، nouvelle vidéo YouTube. وفي هاد la vidéo خاوتي درتو spécial بعد نرجع نشوفو مور في 2026. الناس طلبت ندير Blood Strike ولا Free Fire ولا با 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 با، وانا درت لكم فيديو بداية جديده. L'essentiel خاوتي، هاديو عوام 2026 2027 ومش حنحي طبيعة ندخل خشمي في الكاميرا. 2025 2025، حنا في 2025، في بالي نهار في 2026. L'essentiel في 2024 عداو علينا بزاف لقطات اخاوتي، منها انه طورنا في المحتوى وكنت في بالي بلي حنوصل 50 الف مشترك قبل ما ندخل 2025، بصح ما وصلتلهاش، ربي كاتب ما خير. في 2024 اخاوتي، كما شفتوا رسمونا في سوريا، جوز في الراديو، زدت الشعبية تاعي وصلت 6 ملايين مجموع مشاهدات. L'essentiel ماذا بينا نزيدو نقدموا لقدام ونبدلوا شوية الطبيعه، تبقى لاصق في الكاميرا، يعني ملاحة. A few moments later. حبيت نقول لكم باللي في الفيديو هذا في 2025 راح نوصلوا 100 K. انا باه نرجع كي نوصل 100 K نرجع نشوف الفيديو هذا. راح نوصلوا 100 الف مشترك في 2024. 2024 راح نوصلوا، لا نوصلوا ونديباسيو حاجز ال 10 ملايين مجموع مشاهدات. انا واثق من نفسي، الناس توكل على ربي ونبداو. و merci l'équipe و bye bye.